السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي يوميات كريمة with cook. رجعت لكم بفيديو جديد اللي هو بنيوان بطريقة سهلة وسريعة التحضير. خليكم مع الفيديو. هنا كنت ذوبت المارغرين، الخليط عبارة عن فرينة محمصة، كاوكاو محمص ومطحون، حلوة الترك، كاكاو. هنا كنت لميته بالعسل، كما تقدروا تلموه بالشيكولا ولا اي حاجة عندكم. وهذا شكله بعد ما تلم، تقدروا تشكلوا به كريات. بعد ما كنت ذوبت الشيكولا وضعت لها القليل من الزيت باه ما تجمش بالخف، وكنت ضفتها على البنيوان. Just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. وهذا شكله النهائي. كنت زيه بهذه الحلوى اللي عندي، تقدروا تزينوه بأي حاجة عندكم. وحبات زينتها بالكرز المصبر. بعد ما تنشف الشيكولا نقلعوا الحبات ونديروهم في فريجيدان باه يقعد محافظ على القوام تاعه.